اذا درك راه يتم ترسيم الحدود من طرف الجيش الجزائري. وضعوا مجموعة من العلامات البيضاء. الجيش الجزائري متواجد حاليا يعني فوق الجنانات نتاع إيش، واظن ان التعلام راه وصل حتى المنطقة ديال الناظور. يعني ها العلامات البيضاء نازله من تما، من الجهة ديال الناظور، العسه ديالهم ها هما يعني الجنود هابطين. الجيش المغربي، القوات المسلحة الملكية.